تحية طيبة لكم مستمعاتنا، مرحبا بكم معنا في قناة نصائح تجميلية للعناية بالشعر، الوجه، اليدين، القدمين وغيرها. في هذا الفيديو كنقترح عليكم وصفة لتقوية وترطيب الشعر. اول مكون عندنا في هذه الوصفة هو الجيلاتين، فكنحتاجو 3 د المعالق صغار من الجيلاتين، كندوبوها في 2 معالق كبار من الماء، كنزيدو عليهم 2 معالق كبار من زيت الجوجوبا، وكنخلطوا هاد المكونات مزيان. كنوضعوا هاد الماسك على الشعر ديالنا لمدة نصف ساعة. من بعد مرور 30 دقيقة كنغسلوا شعرنا بالماء الدافي باش كنزولوا الماسك، عاد كنستعملوا الشامبوان المناسب للشعر ديالنا. بالنسبة لهاد الماسك فكنستعملوه مرة كل شهر، مرة شهريا. فيديو اليوم وصل لنهايته، شكرا لكم على حسن المتابعة وانتظرونا في فيديو جديد.